من بعد ما خدينا التقاعد ديالنا، كل وحده فينا وفينا رمات بها الاقدار وظروف الحياه. ولكن شاءت الاقدار ايضا اننا نقلبوا على بعضياتنا ونجتمعوا من جديد. اجتمعنا في واحد نهار اللي زوين. اجتمعنا واحد اللمه اللي ما عندهاش الثمن، ودوزنا يوم من أسعد أيام التقاعد في حياتنا. يوم اللي عشنا فيه كل ما هو جميل، ونسينا فيه كل ما هو يدعو للكآبة وللحزن وللمشاكل. يعني نسينا ضغوطات الحياة، ودوزنا داك النهار بواحد الروح ديال الحب، ديال الوفاء، ديال الصدق. واستافدنا مزيان نفسيا ومعنويا، واستافدنا من جميع النواحي. كان يوم مشهود، كان يوم رائع. ومن هذا المنبر تندعو جميع المتقاعدين والمتقاعدات انهم ما يخليوش تقاعدهم يدوز في الدار، في النعاس، في المشاكل، في الهم. حاولوا تستغلوا اي فرصه تاحت لكم، ولو فرصه بسيطه، ولو تشربي كاس ديال اتاي مع صديقتك ولا مع صديقك. غير تعرف ان ديك المكان ولا داك اللقاء ما غادش يعود عليك بالندم، ما غادش تسمع فيه الشكاوى ديال الامراض، ديال المشاكل، ديال الهموم. عيشوا حياتكم، راه الحياة قصيرة، وراه التقاعد ما هو ماشي هو تشد التقاعد وتجلس في الدار تقابل الاولاد وتعيش الهموم وتبقى تفكر تنتظر في اللحظة الحاسمة. التقاعد راه حياة جديدة تتبدا، حياة جديدة اللي خصك تكون فيها متفائل، تكون فيها سعيد. ولا بغينا السعادة راه حنا تنخلقوها لروسنا من لا شيء. اذا قلبوا على السعادة ديالكم، راه كاينة في الداخل ديالكم.